بتفضل تعيش كل حياتك بلا ذكريات القديمة، أو تكفي حياتك عادي بس ما بتعمل ذكريات جديدة، بتضلها ذكريات القديمة بس بلا ما تعمل ذكريات جديدة؟ Wow، ليكي أنا بتمنى أعيش من دون ذكريات جديدة، لسبب ما بدي أنسى ناس قطعوا بحياتي وبطلوا موجودين. أصلا إذا نسيت أنا من وين جيت ما بعد إلها معنى حياتي. في ناس بتبقى عايشة كل عمرها عم بتنبش هي من وين اجت، أو مين بيها، أو مين أمها، أو مين ستها، أو مين جدها. فأنا ما بدي أنسى هيدا الشيء، ما بدي أنسى ستي صراحة. أو مثلا إذا حدا خسران أمه مثلا، معقول ينسى أمه؟ بس الحياة بعدها كتير قدامك. بعرف، بس بالنسبة لإلي إذا عم تخيريني بختار إني ضلني متذكر أيام الأعياد، كيف كنا ننجمع، كيف كنا أصلي أنا من هونيك، أنا جيت. يعني اللي بينسى أصله شو بيكون؟